सूरह निसा आयत नंबर 43। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا من بعد ما أراكم ما تحبون من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا من بعد ما أراكم ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا ولو أنهم قالوا سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم بألسنتهم
بالله من الشيطان الرجيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك قديم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك كذب مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بشهداء فأولئك فاجلدوهم 80 جلدة لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بأربعة شهداء بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا إذ سمعتموه قلتم فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله